بغيت نتكلم في واحد الموضوع هو ديال الطلاق اللي وقع بزاف في هاد الايامات الاخيره. الطلاق عنده بزاف ديال الاسباب، ولكن السبب الوحيد وهي الرجوله. ومن طبيعه الحال كاين الاسباب بزاف، ولكن السبب الرئيسي هي الرجوله. حيت ملي كتكون مثلا البنت كابره في واحد الدار اللي الدار خاليه من الرجال، ولو فيها الرجال ولكن خاليه من الرجال. علاش كنقول خاليه من الرجال؟ مثلا كتلقى الراجل ماشي هو الري، ماشي هو الشوار، المراه اللي مقيديه في كل شيء. يعني شوف، نهضروا في الواقع. راه ماشي المشكل المراه مثلا كاينه في الدار هي كل شيء، راه الراجل ماشي راجل، لا ماشي هكذاك. تقدر المراه هي كل شيء في الدار، ولكن الراجل كيكون راجل، يعني الكلمه، يعني السلطه على وليداتو في دارو. ماشي مثال لا بغى يخرج يجيبها مطيشه، مثال تتعطيه هي 5 دراهم باش يجيبوها مطيشه، مثال عطيتك غير مثال بسيط. بزاف د الحوايج. كاين شي مشكل هي اللي كتدخل، وقع شي صداع في الزنقه هي اللي كتمشي تطلب وترغب وتزاوق وتدخل. يعني هنا كيكون الدار خاليه من الرجال. هاد البنت ملي كنربيوها في هاد الاسره بحال هك، وكتكبر وكتحل عينيها في باها، يعني ماشي راجل، راه راجل بين عينيها مثلا، ولكن في التصرف، في المعامله اللي كيعاملها ماشي راجل. هي غتمشي ملي غتزوج وغتكبر وغديرها في الدار ديال الناس اللي هي مزوجه فيه عندهم، كيبان لها داك الشيء، كيبان لها غريب. كيجيب الله ديك البنيته كتكبر، كيجي شي واحد مثلا كيتقدم كياخدها، ولكن فاش كتمشي هي تعيش في واحد العائله واحده اخرى كتصدم بالواقع. كتلقى مثلا الرجال ديال ديك الدار اللي مشات ليها هي ماشي هما الرجال اللي كبرت هي فيها، حيت الدار اللي هي كبرت فيها لا باها، ولا انا نفهم عندي المقصود والرئيسي الكبير هو باها. يعني مهما كيكون الاب مثلا شماته ماشي راجل، تا ولادو كيكونوا شميت، واخا يكون عنده 10 دراري. ديك البنت كتمشي كتزوج كتطيح في واحد الموقف اللي هو كما كنقولوا محرج. كتكون مولفه مثلا في دارهم الهضره ماشي تلهيه، كتلبس شي لبس ماشي حتى لهيه، وهاد الطريقه اللبس يعني صراحه حتى هي كاينه مشكل. كتلقى البنيته مثلا صغيره ما كيعلموهاش الحياه والحشمه، ما كيفرقوش ليها ولا كيقولوا ليها شنو اللي مزيان لا شنو اللي خايب. لا، راه ماشي مشكل الدريه تلبس، ولكن المشكل فين كاين؟ ملي غتكبر وغتولف على داك اللبس. راه كاع دابا كنشوفو دريات وليداتنا كما كنقولوا بناتنا غاديين في الشارع، كيفاش كنشوفوهم؟ واش لا بغينا نحقو وكنشوفو هادو اللي في الشارع واش ما عندهمش الوالدين؟ طبيعة الحال عندهم. واش ما عندهمش خوتهم؟ طبيعة الحال عندهم. واش ما عندهمش العائلة علاش يحشموا؟ طبيعة الحال عندهم. ولكن علاش هما لابسين بحال ما هكاك؟
راه واخا كاين الاب في الدار راه ماشي راجل. البنيته من صغرها كتعلم التصارات كيف ما كنقول، كتجبر الام حتى هي ما عليها ما بحال اللي ما كايناش. الام كتخص الهضره، الاب كيخص الهضره، الدري كيخص الهضره، الدريه كتحل عينيها حتى هي بدات تخسر الهضره. كيولي عندها كل شيء عادي، ما لابسه مزيان، ما كتهضر مزيان، ما كتعامل مزيان، والسبب هو الشماتة ديال با. انا كنقول بحال هاد الكلمه كيف ما بغى يكون نوع اللي ما كيربيش وليداتو وما يربيش مثلا مراتو وما يكونش مسؤول على دارو، كله شماتة. ديك البنت كتكبر كتزوج كتمشي لدار شيخها، كتلقى الراجل صعيب، كتلقى الاب ديال الراجل تا هو صعيب، كتلقى ديك العائله اللي فيها ديك الدار فيها الرجال اللي هما رجال نيت، كتلقى العيالات محترمين. داكشي الهضره بحدود، الصواب الاداب، هي كتخنق بحال ما حيت هي ما مولفاش داكشي هكا. اش تولي شنو كتولي دير وشنو كتولي تطلب؟ كتولي تطلب اما كتقول ليه غنبقاو ساكنين مع داركم، اولا كتقول ليه طلقني. مثلا ما بغاش يسكنها بوحدها كتقول له طلقني، كتمشي عند باها تغضب وردوها الناس عاوتاني، او ما كاين اللي كيردوها الناس وكاين اللي كتمشي تغضب من تما كترجع. فاش كتقول ليه مثلا طلقني ولا هذا، داك الانسان كيكون راجل، وراجل حر مربي راجل ما كيرضاهاش وجهها. حيت اي واحد كيف ما بغى يكون، شي اللي قالت لك المراه طلقني وما طلقتيهاش، فهمتي شنو كيوقع؟ انا نقولها لك على قد عقلك وباش تفهمها مزيان. شتي اللي قالت لك المراه طلقني وما طلقتيهاش، راه بحال اللي كتكون مثلا بيته مع واحد وكتصبح عندك انت في الدار، واخا ما تكون كدير والو. يعني المراه مهما كتنطق وكتكلم بديك كلمة طلقني مبقاش عندها الغرض بك. غادي بحال واحد المثل كيتقال كيقول لك الدجاجة اللي تاكل عندك وتبيض عند جارك من الأحسن ذبحها. طلبت الطلاق خصها تطلق. كتجي ديك البنيته المثل كتجي لدار باها ما كتبغيش ترجع اولا شي حاجه بحال ما هكا كتطلق. هنا كترجع كتكبرت في دار الشماته وكتولي ترجع لدار الشماته. يعني الدار اللي كبرت فيها ديال باها شماته كتولي ترجع لعندو وشماته، يعني دار الشماته رجعت ليها. هنا ديك الدريه اللي هي كتجوج وكتطلق، خيل معايا دابا، خيلو معايا ما كتلبس مزيان، ما كتهضر مزيان. ملي غتمشي تزوج وتطلق وترجع لدار باها كما كنقولوا، بيني وبينك كيفاش غادي تكون هاد السيده هادي؟ بغيت غنسولكم كيفاش غتكون؟ واش غتوب الله غتولي تصلي؟ مستحيل. غدير الحجاب؟ مستحيل. غتأدب؟ مستحيل. كما كيقولوا كيزيد الخمير كيزيد الخير على الخمير.
هادو هما النوع اللي كيخرجوا على هاد المجتمع. كتولي كتخرج بالعلالي ما على بالهاش، حيت ديك الفريضه دوزتها هي اصلا، عندهم هما ديك جوج طلق، دوزت ديك الفريضه. كتولي ديك عندهم جوج طلق بحال اللي مشات للحجوجات، صافي دوزت المناسبه، صافي اللي عليها مثال دارتو. هذا علاش كيوقع الطلاق بزاف. والحاجه الثانيه، هذه الحاجه الاولى ديال الراجل كيكون شماته، اللي كيكون الطلاق. والحاجه الثانيه هي الفلوس، هي عندها واحد الدور مهم. شحال من واحد دابا مسكين ربما كتلقاه راجل ولكن الزمن كيقهرو، ما كيبقاش راجل. علاش؟ على قبل الزمان قهرو، كيشوف مسكين حتى كيعيا. لا حيلة مع الله، ولكن قبح الله والفقر. غادي نقولوا الفقر ماشي عيب، ولكن الفقر ماشي عيب في الايام ديال جدودنا، ماشي دابا. وما دابا اكبر عيب هو تكون فقير، ماشي على حساب الناس ولكن على حساب الوقت. حيت ملي كتكون انت فقير وما في جيبك والو، والخدمه على قد الحال، كتكرفس صديقي. تخيل معايا مثال، عندك مرا، انا كنهضر دابا على العيالات اللي هما ما صالحاش، هما العيالات اللي هما مأصلات ما كنتكلمش عليهم، هادوك تحياتي ليهم كيف ما بغاو يكونوا. تحياتي لكم النساء المغربيات الحرات، ولكن انا كنهضر على الشلوطيات. تخيل معايا مسكين يكون ما عنده والو وكيتزوج بوحده مثال شلوطيه، وكتعمر ولاد وتكثر عليه في الطلبات، هو ما عنده حتى ما يجيب ليها حتى باش تعشى، وكتكثر عليه هي. بغيت غير نفهم هاد الراجل كي غيدير يكون هو الراجل ديال الدار، هي كطيح ليه على نقطة الضعف، كتخلي جدو دايما مشكل، دايما مرون. جيب هادي، دير هادي، خص هادي، بغيت هادي. يعني دائما كتهزو كتحطو بناس اخرين. مال هذاك واش انت ماشي راجل بحالو؟ مال هذاك داير. فهمتوا؟ هنا كيتحطم مسكين، هنا كيولي واخا كيدير هي اللي دارت، كيولي يطلب هي السله بالعنب، خصو غا ما تنقرش عليه. يعني حتى هادي راها مشكله كبيره. ما تكونش عندك الماده، تكون فقير. بلا ما تزوج صديقي، الا كنتي باقي ما تزوجتيش، نصيحه من عندي بلا ما تفكر في الزواج، حيت ولو تكون راجل كتمشي لك الرجوله. واش انت بيني وبينك قيل خدام مثال وجايب مثال 30 درهم ولا 50 درهم ولا 100 درهم مثال، وانت خصك 4000 في الدار. كي كتدخل كتبدا عليك المراه بالنكير. كي داير هاد الحياه؟ بغيت غير نفهم كي داير هاد الحياه. هذا هو النوع اللي هو كيمشي للخدمه من هاك، وهي كتمشي للخدمه من هاك. او لكن واحد النوع اخر كتقول ليه نعاونك مثال، حتى انا خصني نخرج نخدم، حتى هو كيخرج في الصباح حتى هي كتخرج في الصباح. وكاين اللي ما كيعرفهاش حتى واش خدامه، راه خدامه وصافي.